Bonjour les amis. كتعرفوا ان في بلاد الهند كيحرقوا جثة الميت، ما كيدفنوهاش. Mais واش عمركم تسالتوا بشحال كتحرق، فين كتحرق ومراحل الحرق؟ Alors فين كتحرق ونوعية الخشب اللي كتحرق به كيتوقف على الطبقة اللي كان كينتمي لها الميت. بالنسبة لفين، فهما اول مرحلة ملي كيموت الميت كيجيبوه لضفاف نهر الغونج، كيغسلوه بالمياه المقدسه، ومن بعد الا كان في الطبقة الحاكمة كيدخل المعبد، متوسطه قرب المعبد، فقير بعيدا عن المعبد. اول شعله كيقوم بها باش يتحرق الجسد كيقوم بها الابن، ومن بعد داكشي كيحلق complètement شعرو كعنوان على التضحية من اجل الاب. في ديك le moment اللي كيحرقوه العائلة كتكون حاضره وكتكون.